يا غوالي انتم من انو جماعة؟ من جماعة اليبرة اللي بياكل بالشوكة، ولا من جماعة اللي بيحطها مع جنب هيك وبيشمي وبياخذ اليبرة هيك وبيحط لها شقفة لحمة هيك وبيسقسقها وبينغنغها لحتى تزرب الدهنة من الكوع؟ غير شكل يعني. نزل اليبرق بالبيت الدمشقي وعم نستناكم. اهلا وسهلا، بتنورونا يا غوالي. يا غوالي انتم من انو جماعة؟ من جماعة اليبرة اللي بياكل بالشوكة، ولا من جماعة اللي بيحطها مع جنب هيك وبيشمي وبياخذ اليبرة هيك وبيحط لها شقفة لحمة هيك وبيسقسقها وبينغنغها لحتى تزرب الدهنة من الكوع؟ غير شكل يعني. نزل اليبرق بالبيت الدمشقي وعم نستناكم. اهلا وسهلا، بتنورونا يا غوالي. يا غوالي انتم من انو جماعة؟ من جماعة اليبرة اللي بياكل بالشوكة، ولا من جماعة اللي بيحطها مع جنب هيك وبيشمي وبياخذ اليبرة هيك وبيحط لها شقفة لحمة هيك وبيسقسقها وبينغنغها لحتى تزرب الدهنة من الكوع؟ غير شكل يعني. نزل اليبرق بالبيت الدمشقي وعم نستناكم. اهلا وسهلا، بتنورونا يا غوالي.